في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا في خيمة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. في هذه الليلة المباركة وفي هذه الخيمة المباركة نتشرف أن نكون معكم ونقول جزا الله خير من قام بهذه الخيمة وساهم فيها أو تبرع لها. كنا في السنة الماضية قد تكلمنا في نفس هذا المكان عن صحتك بعد 40، واليوم سنتكلم عن صحتك بعد الزواج بعد 40 إذا أردتم ذلك، وإذا ما أردتم نغير الموضوع. حقيقة الموضوعنا اليوم حقيقة موضوع إلى حد ما مهم جدا، والسبب كثرة المشتكين في العيادات من هذا الداء، وهو داء الصداع واضطراب النوم. بعد شهر رمضان المبارك انقلب الليل نهار عند أكثر الناس والنهار ليل، فدخل في موضوع الصداع ودخل في موضوع اضطراب النوم. فقلنا بدل ما نتكلم مع المريض في العيادة لوحده ننقل هذه الخبرة للجميع لعل الله جل وعلا أن ينفع بها. وحقيقة كنت في برنامج إذاعي قبل يومين، المذيع ترك الموضوع الأساسي واضطر أن يذهب إلى موضوع اضطراب النوم، وذلك لكثرة المشتكين لهذا الداء، فحبينا نتكلم في هذا الموضوع ونسأل الله جل وعلا لنا ولكم الإعانة. حقيقة سنتكلم اليوم في الصداع، والصداع سنتكلم في تعريفه وأسبابه وأنواعه والوقاية منه وعلاجه، وكمان سنتكلم عن اضطراب النوم وتفاصيله مع الدكتور محمد. سيكون مشاركين معي في هذا اللقاء معنا الدكتور محمد غرام الأسمري، استشاري أمراض الصدرية والجهاز التنفسي واضطراب النوم عند الكبار، وقد شارك في تأليف بعض الكتب الطبية المنشورة عالميا. ومعنا الدكتور سعيد بن محمد آل عمير الأحمري، استشاري طب الأسرة ومدرب معتمد في الزمالة السعودية بطب الأسرة، وعضو جمعية طب الأسرة والمجتمع، وعضو في الجمعية السعودية للسمنة. ومعكم الدكتور عبد الله البشري، استشاري طب الأسرة وعضو في جمعية طب الأسرة، ولدي بعض الأبحاث في مرض السكري المنشور في بعض المجلات العالمية. فبسم الله نبدأ. أولا الصداع كما تعلمون هو ألم في الرأس، سواء الرأس كامل أو جزء من الرأس، سواء في مقدمة الرأس أو في مؤخرة الرأس، أو عبارة عن حزام كامل للرأس. فأي ألم سواء جزءا للرأس أو الرأس كامل فهو هذا يسمى صداع. وممكن كمان يؤثر على فروة الرأس، وممكن يؤثر إلى أن يصل إلى الرقبة. فبالتالي أي شيء يتعلق بالرأس فهو عبارة عن صداع، أي ألم في الرأس يكون هو ما يسمى بالصداع. وحقيقة يسبب الصداع توسع في الأوعية الدموية. الأمر الآخر أن الأسباب الصداع هناك سببين معروفين، في سبب غير معروف المصدر ولا معروف السبب، وهذا نسبته عالية جدا تصل إلى 90%. ما نعرف بالضبط ما هو سبب الصداع، فقط يغير من سلوكه أو من طعامه أو من نومه يرجع الواحد طبيعي وكأنما كان عنده صداع. وبالمناسبة قبل يومين مر علي مريض مصري كان في بورسعيد في مصر وجاء بها، اليوم الثاني أصابه صداع،
ويقول صداع ما استطعت أنام. فهذا النوع من النوع الأول الغير معروف السبب، وهو نوع بيجي معنا اسمه الصداع التوتري أو attention headache، اللي هو يجي دائما بعد السفر، يجي بعد الإرهاق، يجي أحيانا مع العصبية، يجي أحيانا إذا أقلع الإنسان من التدخين إذا كان مدخن، يجي أحيانا بسبب سلوكه أو عصبيته أو كذا. هذا نوع الأول وهو 90%. النوع الثاني وهو معروف المصدر أو الثانوي، وهذا نسبته قليلة جدا، 10%. 10% الصداع المعروف السبب، وهذا يكون مرضه مرض عضوي، قد يكون إما سقط من دراجة، خاصة إذا كانوا أطفال، يعني ضرب رأسه في الأرض مثلا، أو أورام سرطانية لا قدر الله داخل الرأس، أو ارتفاع في ضغط الدم، أو أمراض العيون. أغلب أمراض العيون بالمناسبة تسبب صداع، خاصة مرض الجلوكوما أو الموية الزرقاء، فهذه في الغالب تسبب صداع، وهذا تقريبا معروفة المصدر أو السبب يكون 10%. الأمر الثاني بالنسبة للأنواع الصداع، أنواع الصداع كما تشاهدون فيه نوع اللي هو ما يسمى بالتوتري أو attention headache، وهذا تقريبا 40%، وهذا سبب زي ما ذكرنا إما إرهاق أو جهد بدني أو إقلاع عن التدخين أو مشكلة في الأكل أو عصبية، وهذا يجي أغلب الناس. وتجد المريض دائما يشتكي من حاجة واحدة، وهي يقول عندي أحس بحزام ألم على الرأس زي الحزام، أو على جانبي الرأس. هذا الصداع اسمه الصداع التوتري أو attention headache، وهو مشهور 40% تقريبا. النوع الثاني ما يسمى بالشقيقة أو بالنصفي، وهو معروف ومشهور، وهو يصيب نصف الرأس، وقد يأتي الجزئين، والنساء معرضين لهذا النصفي أكثر من الرجال، بنسبة 25% للنساء و8% للرجال، وألمه شديد جدا، ونسبته 20%. يعني أذكر أنا كان عندي مريضة تقريبا عمرها حدود 36 سنة، عندما جتنا العيادة أعطيناها العلاج، تقول لي بعد يومين ما كأنك أعطيتني علاج، اللي هو النوع هذا النصفي. ودخلت مستشفى عسيرة وتنومت 5 أيام، ويدوب تخف الصداع. فهو حقيقة صداع مؤلم جدا. وبالمناسبة دائما تجد المريض يجعل عينيه في أسفل الأرض في الأرض، بسبب لا يريد رؤية الأنوار أو الضوء، فعنده مشكلة في رؤية الضوء، حتى أحيانا يقفل اللمبات الغرفة ويقفل لمبات النوع الثالث. طبعا أنواع الصداع كثيرة، بس هذه اللي موجودة في العيادات بشكل كبير. العنقودي، وهو ما يسمى بالكلستر هيدك. العنقودي هذا نسبته نادرة، 1/10%، وهو حول العينين، ويكون دائما جانب واحد، ودائما يرافقه اللي هو النزلة، الزكام، آلام في تجويف الأنف إلى آخره. هذه فيما يتعلق بأنواع الصداع. الآن مع الدكتور سعيد في بقية المحاضرة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. في البداية أبارك لأنفسنا ولكم هذه الخيمة المباركة بإذن الله. الدكتور عبد الله ما شاء الله أوجز وأعجز، لكن خلونا نربط الجزء الثاني من كلامنا مع الكلام اللي ذكر الدكتور عبد الله. هل التقسيمات اللي ذكرناها في الصداع مهمة؟ هل تغير في خطة الطبيب في العلاج؟ أو على قولة الشاعر، هل يوم يقول هل الصداع علاج غير البنادول؟ عيا الطبيب عيا يطيب الراس والراس قاسي.
لا رحت للدكتور قال ما به حلول، ما تحب. ولولا الحياة دقيت راسه براسي. هل صدق شاعرنا هذا وما في علاج للصداع إلا هذا العلاج، أو أن تقسيمات الصداع مهمة لتختلف علينا خطة العلاج؟ الصداع زي ما ذكر الدكتور عبد الله، ونرجع نربط كلامنا بكلامه، قسم إلى صداع أولي وصداع ثانوي. الصداع الأولي زي ما ذكرنا هو الصداع التوتري أو الصداع الضغطي، وعندنا الصداع الشقيقة والصداع العنقودي أو النوبي، وراح نتطرق ليش سمي الصداع النوبي. هذا الصداع الأولي، وهذا هو مرض الصداع. الصداع الثانوي ويجي بعدة أنواع، والصداع الثانوي هو العرض. هنا نفرق بين المرض والعرض. إذن المرض هو أولي ونتيجة مرض صداع. الثانوي هو عرض يعكس مرض آخر، ومن رحمة الله سبحانه وتعالى لنا يخرج لنا بهيئة صداع. الصداع الثانوي له عدة أسباب ومشاكل، من ضمنها قد يكون نتيجة عدوى أو التهاب معين، التهاب سحايا، قد يكون نتيجة لا قدر الله أورام، أو ارتفاع في الضغط أدى إلى نزيف، أو التهاب أو مرض في الشريان الصدغي مثلا، أو إصابة رأس. هذه كلها تنعكس على هيئة صداع، تضطر المريض أنه يروح عيادته، يروح للطبيب، بالتالي نستطيع أن نكشف على السبب الآخر الرئيسي. نرجع للصداع الأولي اللي ذكرناه، ونبدأ بأكثرها شيوعا اللي هو الصداع التوتري، الصداع الضغطي. تقريبا نسبته تصل إلى 40%. يهمنا أن نعرف أعراض الصداع التوتري. الصداع التوتري زي ما ذكر الدكتور عبد الله دائما وغالبا يجي في جهتين الرأس، ويجيك المريض يقول لك بالنص أحس شيء ماسك راسي، شيء يربط راسي. من ميزة هذا الصداع غالبا يجي بعد جهد، يجي في نهاية النهار، لا يرتبط، وهذه تفرق عن أنواع أخرى، أنه غير مصحوب مثلا بغثيان، ولا مصحوب مثلا بتقيؤ، ما في شيء مثلا يزوده الحركة، الأشياء هذه ما تزوده. هذا الصداع التوتري. إذن نفس المصطلح اللي أنا أذكره الطبيبي وصف الدقيق يساعده في تحديد نوع الصداع. يترتب عليه كيف نعالج الصداع. احنا وصلنا وقدرنا نشخص هذا صداع توتري، إذن كيف نعالج الصداع التوتري؟ دائما، وهي قاعدة طبية، إذا أردنا أن نوصل العلاج إلى أقصى درجات التأثير يجب أن يكون عندك علاج بالعقاقير وعلاج آخر اللي هو علاج مكمل. العلاج المكمل يكون بالتوعية الصحية، بالرياضة، مثلا أن يكون معك علاج كيف نعالج أنفسنا من ضغط العمل. مثال، أنا مرتبط مثلا بعمل معين وعارف أن اليوم عندي عمل يحتاج 4 ساعات. ال4 ساعات هذه المفترض أنه كل 45 دقيقة إلى كل ساعة آخذ لي راحة 3 إلى 4 دقائق. هذا علاج في السلوك، في طبعي. الرياضة مهمة جدا، وممارسة الرياضة في علاج الصداع التوتري، إضافة إلى تمارين الاسترخاء. ولو بقي عندنا وقت في نهاية المحاضرة راح نشرح بعض تمارين الاسترخاء، سواء تمارين الاسترخاء اللي هو عن طريق التنفس، الاسترخاء عن طريق التنفس، أو استرخاء مثلا العضلي، وله تأثير فعال. إذا عالجنا أو ساعدنا بهذه الأشياء اللي هو العلاج الغير طبي مثلا، أو بغير استخدام العقاقير، يجي الآن دور استخدام العقاقير. واستخدام العقاقير بالذات في الصداع التوتري، لأنه صداع غالبا يجي إنه صداع بسيط إلى متوسط. إذن المفترض إن يكون الدواء اللي بنعطيه، العقار اللي بنعطيه، المسكن اللي بنعطيه يوازي شدة الصداع. لها عدة مسكنات، لكن اللي يهمنا إن نختار عن طريق الطبيب، إن نتعود إن تكون وصفتنا عن طريق الطبيب. وغالبا هذا النوع من الأنواع اللي تتحسن لما نستخدم مسكنات الصداع أو مسكنات الألم اللي منتشرة واللي احنا عارفينها. ننتقل
بعدها إلى صداع آخر، وهو يعتبر الصداع الشائع الثاني. تقريبا نصل إلى نسبة 10% من الصداع النوع الأولي هو صداع الشقيقة. وخير البشر محمد صلى الله عليه وسلم عن ابن عباس أنه احتجم لشقيقة كانت به. إيش علامات الشقيقة؟ أول شيء الصداع هذا من الصداع الشديد، يعني يوصل من المتوسط إلى شديد، ويأخذ له فترته تقريبا بيأخذ له من 3 ساعات إلى 3 أيام. يعني يجيك المريض يشتكي له، يعني يقول لك أنا الصداع عندي يا دكتور له 3 أيام، صداع عندي 3 ساعات متواصلة، ويكون صداع شديد جدا مصحوب بغثيان، مصحوب المريض نفسه يقول لك أنا مجرد أدخل غرفة إضاءتها شديدة ولا في صوت ولا في إزعاج يزيد علي الصداع. الصداع هذا سبحان الله مرتبط بالحركة، كل ما زادت حركة المريض طلع درج أو نزل يجد أن الصداع يزيد. هذا صداع الشقيقة. من أهم الأشياء اللي نعرفها المفترض أن نذكرها في الشقيقة أن ننقسم إلى قسمين. القسم اللي هو الأكثر شيوعا في الشقيقة اللي هو صداع لا يصاحبه هالات. النوع الآخر هو صداع يصاحبه هالات. إيش معنى الهالات؟ يعني يجي نوبة الشقيقة اللي تجي في نصف الوجه تقريبا، في الغالب هو يجي تأخذ لها جهة واحدة من الوجه في الغالب، أكثر من 50%، لكن يبقى لنا تقريبا ما يقارب ال 40% إنه يجي في الجهتين. وغير هذا الصداع إنه يصاحب الهالات. إيش معنى هالات؟ إنه مثلا يقول لك والله أنا النظر عندي ما صرت أشوف كويس، لما يزيد علي الصداع يصير عندي لخبطة أو ما أقدر أشوف، الكلام نفسه يثقل، ممكن يصير تنمل في أطرافه. هذا هي صداع الهالات، وهو نادر ويعتبر الأقل من أنواع الصداع. طبعا صداع الشقيقة سبحان الله من أنواع الصداع المرتبطة وراثيا. يعني غالبا لما نسأل المريض ومشتكي من صداع الشقيقة نسأله أحد الوالدين عنده صداع، يجيبك أيوه الوالد أو الوالدة أو أحد من الجدان أصلا عنده شقيقة. مهم جدا أن نتذكر أن الشقيقة لها أشياء تثيرها. مثل إيش؟ مثلا ترك وجبة، تركته الوجبة هذه، انخفاضات للسكر، الأشياء هذه ممكن تثير عليه الشقيقة. في بعض الأطعمة اللي موجودة هذه سبحان الله لقوا لها ارتباط بشكل أو بآخر مع الشقيقة، مثلا نقول الأجبان، الشوكولات بشكل عام، هذه لها ارتباط بشكل أو آخر. عصير البرتقال مثلا للناس اللي عندهم شقيقة أو عندهم شقيقة وراثية. التدخين، الأرق، الجهد، اللخبطة في النوم سبحان الله. يعني مثلا تلقى صداع الشقيقة يقول لك والله أنا الصداع هذا لما أنام نهاية الأسبوع يزيد عليه صداع، في أيام الإجازات ألقى عندي صداع. هو واحد من المؤثرات اللي تأثر واللي تسبب أن يكون فيه شقيقة. كيف نعالج الشقيقة؟ نرجع للقاعدة الأساسية اللي تكلمنا فيها في الطب بشكل عام، إنه عندنا علاج بالعقاقير هذا نكتبه في وصفة، وعلاج لا نغير نمط حياة المريض نفسه أو الشخص بشكل عام. من الأشياء المهمة في علاج الشقيقة بدون عقار اللي هي المؤثرات، الأشياء اللي قلنا هي محفزة للصداع. تكلمنا مثلا مريض قال أنا والله الصداع هذا مرتبط لما أشرب عصير برتقال. إذن عرفنا السبب فالوقاية خير من العلاج، وإذا عرف السبب بطل العجب. إذن عرفنا السبب المؤثر الآن، المفترض المريض يبدأ لوحده يسحب نفسه من الشيء اللي يؤثر أو الشيء اللي خلاه يزود عليه الصداع. العلاج بالعقاقير، وهنا نتذكر لما قلنا إنه مهم جدا التقسيم. العلاج الشقيقة بالذات ينقسم إلى نوعين من العلاج. في علاج لحظي اللي هو وقت الطوارئ، وقت جية المريض للعيادة. اتفقنا أن ألم الشقيقة قد يصل إلى ألم شديد جدا، وهنا يبغى له علاج في اللحظة نفسها، وتتراوح من المسكنات ممكن تصل إلى مثبطات للهرمونات أو انزيمات البيبتايد نفسها. ممكن نعطيه العلاج إبر، ممكن نعطيه بخاخات حسب شدة الصداع. لكن تماما يختلف تماما علاج الشقيقة في حالة الطوارئ عن الأنواع الأخرى. إذن
تقسيمة الصداع بشكل عام هي مهمة جدا. عندنا علاج آخر في الشقيقة ومهم جدا جدا، له العلاج الوقائي. إيش معنى علاج وقائي؟ هذا العلاج إني أعطيه المريض فترات معينة، فترات طويلة. إيش فائدتها؟ موضوعين. الأول إنها ممكن تأخر لي نوبات الصداع، والشغلة الثانية أنها تقلل شدة الصداع. طبعا هي لستة طويلة الأدوية اللي ممكن نستخدمها كعلاج وقائي. مهم جدا أنها تصرف عن طريق طبيبك، ونشوف إيش النوع الأنسب بحيث أنه ما يتعارض مع صحة المريض بشكل عام، لكنها جدا مؤثرة وجدا مفيدة. لها دواعي، يعني متى ممكن مريض شقيقة نبداه على علاج وقائي بينما مريض آخر ما نبداه على علاج وقائي. كل الدراسات تقول مثلا لو عندي مريض يشتكي من الشقيقة ويقول يا دكتور أنا لما تجيني نوبة الشقيقة تجلس معي أكثر من يوم، هنا داعي مهم جدا أنك تبدأ علاج وقائي يستمر معه سنة إلى سنتين بحيث أنك تخفف على المريض هذا النوبات. أو مريض مثلا يقول لك والله يا دكتور أنا في الشهرين يجيني أكثر من مرتين أكثر من 3 مرات أزمات صداع شقيقة. أحيانا الشقيقة اللي مرتبطة بالهالات اللي ذكرناها، الشقيقة أحيانا سبحان الله تيجي يشعر فيها المريض أنها في قاع الرأس، يعني من داخل الفم الألم هذا. أحيانا الشقيقة يجيك المريض يقول يا دكتور لما تيجي الشقيقة، وهو صادق، لما تيجي الشقيقة ويزيد علي الألم أنا ما أقدر أداوم، ما أقدر أروح مدرستي، ما أقدر. هذا بدأت تأثر عليه في حياته، في نمط حياته. هنا يجب أن يتدخل الطبيب، ويجب على المريض أنه يوصل الفكرة هذه للطبيبة بحيث أن يعطيه الدواء اللي يقلل عليه قوة وشدة الصداع. يبقى لنا الصداع العنقودي أو الصداع النوبي. سمي الصداع النوبي لأن سبحان الله يجي الشهر هذا في الوقت هذا، الشهر الجاي غالبا في نفس الوقت يجي نفس الأزمة. ميزة الصداع هذا أنه يأخذ له جهة معينة في الوجه، في الرأس، يصاحب سيلان للأنف وتدميع للعين. غالبا يأخذ له من الساعة إلى 3 ساعات كأزمة. صداع شديد جدا جدا. يعني صداع العنقودي من يوم يدخل عندنا الطوارئ ولا يدخل العيادة تعرف أنه هذا عنده صداع عنقودي من شدة الألم. الأهم من هذا زي ما ذكرنا أنه النوع هذا سبحان الله يختلف عن الأنواع الثانية لأنه أكثر في الرجل، ويبدأ لنا من عمر 20 سنة فأكثر يبدأ مع الصداع العنقودي. طبعا زي ما ذكرنا مدته يصاحب ألم متركز في العين. طريقة العلاج اللحظي اتفقنا، وعلاج وقائي. العلاج اللحظي هذا النوع من أنواع الصداع أهم علاج أنك تعطي المريض تشغل له اسطوانة الأكسجين، تعطيه الأكسجين يخف الصداع. هذه أهمية المصطلح أو الكلمة أو الوصف الدقيق اللي يعطيه المريض لطبيبه بالذات في حالات الصداع. يعني تخيلوا كان عندنا نوع من الأنواع ممكن نعطيه حبة مسكن بسيطة ممكن يأخذها حتى من السوبر ماركت، ونوع آخر لا، علاجه في الأكسجين. يعني هذه أهمية تقسيمات الصداع وأهمية والوصف الصحيح للطبيب بالشكوى اللي عند الشخص. طبعا الصداع العنقودي أو الصداع النوبي له برضه علاج وقائي يستمر عدة سنوات. أهميته زي ما ذكرنا يقلل شدة الصداع ويقلل شدة الأزمة في وقت الصداع. طبعا يختلف حتى العلاج الوقائي في العنقودي عنه مثلا في الشقيقة. الأولويات العلاجنا في العنقودي ممكن نشتغل على مثبطات قنوات الكالسيوم بشكل آخر عندنا طبيا. هذا النوع ممكن ما يفيدني في الشقيقة لكنه ما هو بقوة أدوية أخرى في الشقيقة. هذا لما نتطرق له احنا نتطرق علشان يكون عندنا فكرة وصف الصداع مهم جدا جدا أن يصل للطبيب. تشوفوا الآن في الشريحة الثانية اللي هو عندنا الصداع الثانوي اللي ذكرته في بداية الكلام، اللي هو نتيجة عدوى أو طاح على رأسه، التهاب، انخفاضات في السكر، ارتفاع في ضغط الدم، أو كان مثلا عنده اضطراب في الشريان الصدغي. الشريان الصدغي هذا مصطلح طبي. الشريان الصدغي هو يجي في المنطقة هذه في طرف الرأس،
ويجي بألم شديد. هذا سبحان الله إذا ما تدخل الطبيب بأسرع وقت ممكن، أعطى المريض علاج معين أو كورتيزون أو شيء معين، قد يؤدي إلى العمى لا قدر الله. فهذه من الأشياء سبحان الله الله يخرجها على المريض بشكل صداع، لكن ليداري مشكلة أكبر. وهذا هو النوع الثاني. ما أدري أنت الشريحة اللي قدامكم أنا حاط لكم علامة خطر. الخطر لأن فعلا أنا راح أذكر لكم الآن علامات مهمة جدا جدا. هذه العلامات راح نعتبرها زي العلم الأحمر. لو صاحبت الصداع معناته الطبيب المريض الآن في اللحظة يجب أن يتوجه لأقرب طبيب للطوارئ، لعيادة طبيب الأسرة في أسرع وقت ممكن. أهمها يعني لو أول نوبة صداع مثلا تيجي على 50 على 45، لأول مرة يجيك المريض يقول لك أنا أول مرة يجيني صداع على العمر هذا عمره 50، هذه علامة مهمة. لا قدر الله قد يكون هناك ارتفاع في الضغط، قد يكون هناك نزيف، أو لا قدر الله يكون هناك أورام. نفس الفكرة أحيانا يجيك المريض يقول لك يا دكتور أنا ما عمره جاني صداع بهذه القوة. هذا الصداع قوي جدا، مهم جدا. هذا المصطلح مهم جدا، لأنه الصداع اللي وصل إلى قمة ذروة الألم قد يكون تحته سبب مهم، قد يكون تحته سبب نزيف لا قدر الله حاد، يجب أن نتدخل. صداع آخر مثلا يصاحبه ارتفاع في الحرارة أو هذيان، وهذه واحدة من أهم علامات التهابات السحايا بشكل عام، وهذه يحتاج لها تدخل، يحتاج لها تنويم، يحتاج لها حتى إلى بعض الأشعة وبعض الإجراءات الفحوصات الثانية. عندنا الشيء الثاني اللي تكلمنا عنه صداع الألم الشريان الصدغي ذكرناه وأهميته. صداع مصحوب بارتفاع في الضغط، هذا إذا ما تدخلت بسرعة ممكن لا قدر الله يصير فيه نزيف. هذه بالنسبة للأنواع الرئيسية والنوع الثانوي. أنا حبيت أتطرق في أنواع أخرى ونخليها تساؤل وهو منتشرة. الصداع اللي أحيانا يجينا نهاية الأسبوع، أنا مجاز يوم جمعة أنام أصحى في صداع يا جماعة الخير. وكثير من الشكاوي يجينا في العيادات إن الصداع هذا ما يجيني إلا إذا شبعت نوم، وهذه سبحان الله يمكن بعد شوية الدكتور محمد راح يتكلم عنها. لما تختلف معنا الساعة البيولوجية حقة النوم، فيه انزيمات وفيه هرمونات تفرز من الجسم، هذه الوحدة ممكن تؤثر وتسبب لنا صداع. فأفضل شيء إنه ساعات النوم اللي أنا أخذها أيام الدوام نفسها تكون معي الأيام الإجازات. أحيانا في صداع يقول لك أنا إذا ما شربت قهوة يجيني صداع، وعلميا طبيا وجدوا أن الأدوية اللي مضافة لها الكافيين اللي موجود في القهوة أكثر تأثير من الأدوية اللي بدون كافيين. هذا في علاج الصداع، يعني لما يكون عندي دواء، الدواء هذا مضافة لمادة الكافيين يكون تأثيره أقوى بالدراسات. لكن لو كان الشخص هذا صداعه مرتبط بالقهوة، عندنا حل، يا أنك تأخذ فنجان القهوة في وقته، أو أن نقطع القهوة بالتدريج. يعني اليوم مثلا كنت تشرب دلة، بكرة نحاول نقللها بالتدريج لين نستطيع أن نقطع القهوة مثلا. في عندنا صداع آخر اللي مرتبط بارتفاع ضغط الدم، وهنا يجب نتابع مع طبيب أسرة أو طبيب مختص في علاج الضغط لعلاج الضغط والتحكم بالضغط. في أحيانا عند الأخوات صداع مصاحب للطمث وهنا لها طريقة علاج، أدوية معينة تأخذها قبل الطمث مثلا تخفف عليها أشياء كثير وكثير من الاضطرابات. في آخر الجزء حقي اللي تكلمت فيه أنا أعطيكم، واسمحوا لي أعطيكم رسالتين بخصوص الصداع. الصداع وتشخيص الصداع، وزي ما سمعنا أن كل نوع من أنواع الصداع طريقة علاج مختلفة عن الآخر. فإذن الصداع يبنى ويشخص على كلمة المريض. يعني المريض ممكن يقول كلمة يخلي الدكتور يفتح مجلدات في الكلمة هذه. في الكلمة وتشخيص الصداع وأي مرض بشكل عام يبنى على مصطلحات وكلمات المريض اللي يشعر بالألم. الرسالة الثانية الإسراف في استخدام الأدوية والمسكنات
بحد ذاتها ممكن تسبب لنا صداع، وصداع شديد جدا نسميه صداع الانعكاسي. هذا بالنسبة لما كان عندنا في الجزء الأول، جزء الصداع. ونرحب بأسئلتكم إن شاء الله في نهاية المحاضرة. أنا أستمتع وإياكم الآن مع أخي الدكتور محمد في مشكلة الساعة، في مشكلة الصيف، في مشكلة اضطرابات النوم، اللي ومن ما هو عنده اضطرابات نوم منا. فأنا أترك المايك لأخي وزميلي الدكتور محمد غرامة الأسمري. تفضل دكتور. قبل ما يبدأ الدكتور محمد، الحقيقة الأخوان جابوا جوائز، حنا نبغى نسألكم سؤالين بس عشان في جوائز طيبة ما شاء الله، آيفون وكذا ما شاء الله. فإن شاء الله نكون مستعدين للأسئلة. طبعا أسئلة صعبة جدا. طيب دكتور سعيد اسأل أول سؤال. أنا شكلي بأرجع لكم في البيت الشعر الأول. لا، أنا أبغى واحدة من العلامات اللي قلنا هذا العلم الأحمر. أبغى واحد يعطيني واحدة. في الأخ هناك، تفضل. ارفع صوتك شوي. النزيف ما هي علامة، النزيف سبب. واحدة من الأخ هناك، تفضل. بس ارفع صوتك، أبغى الناس كلها تسمع. أبغى العالم الأحمر اللي بتقوله الناس بتسمع الآن. ارفعوا صوتكم يا اخوان. في ميكروفون يا اخوان، اذا في ميكروفون جيد. وركزوا أكثر مع محاضرة الدكتور محمد، ترى الموضوع فيه آيفون. ها؟ إذا كان الصداع ما قد حس بألم مثله قبل، يعني ما قد حس بألم مثل هذا الصداع، مثل هذا الصداع، يعني أسوأ صداع مر عليه. نعم. ممتاز ما شاء الله، تستاهل. تفضل تعال. سلم على سيدي. طيب السؤال الثاني، ابغى واحد من الآباء يشرح لي صداع أصابه، يشرح لي شرح كامل. أكيد ما في واحد منا لو عنده قد جاء صداع سواء صغير أو كبير. واحد من الصف الأول يعطينا صداع قد أصابه ويبشر بالخير إن شاء الله. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني وقت الزعل الشديد مع مشاكل الحياة يأتي أحيانا صداع في مقدمة الرأس. فهذا صداع، أنا أشرب كوباية شاي أحيانا نروح وأرقي نفسي ويروح، يعني الحمد لله ما يطول، يعني ساعة ساعتين ويروح بفضل الله عز وجل. كوباية شاي أو أنام شوية وأرقي نفسي يروح بفضل الله عز وجل. في المقدمة هنا، مقدمة الرأس فقط. نبغى شرح كويس يا شيخ، في آيفون هذا نبغى شرح اشرح المرض بأدق من ال يعني كيف نومك، كيف وضعك، هل هو يمنعك من العمل، ما يمنعك؟ لا ما يمنع من العمل ولا شيء، الحمد لله لا يمنع من العمل، عملي ماشي الحال. ما يعني يجيني وقت الزعل فقط. فزي ما قلت لك علاجه هكذا، اشرب كوبايه شاي ارقي نفسي ويروح بفضل الله عز وجل، لكن لا يمنعني من عمل ولا شيء. وهذا طارئ ما يجيني يوميا، يعني كل فتره طويله، كل شهر، في الحدود هذه بس. طيب هذا الألم يجيك بعد تعب، بعد ألم، ولا بس في مقدمة الرأس يجي؟ لا في مقدمة الرأس بدون تعب بدون شيء، وقت الزعل فقط. وقت الزعل فقط. وهذا أي نوع المرض هذا؟ التنشن هذيك. أحسنت ما شاء الله ما شاء الله. هذا ما شاء الله جابها كويس. إذا المحاضرة بدأت أكلها. طيب تفضل يا اللي شرح الصداع، مشكور. آخر سؤال في الصداع. يجاوب يستاهل جائزة صراحة. اللي شخص ما شاء الله تبارك الله، أنا شكله يستاهل. طيب تفضل. إيش يستاهل. شكرا لك.
شاء الله. الآن مع المحاضرة مع الدكتور محمد في موضوع اضطراب النوم. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله تعالى أن يبارك في من جمعنا في هذا المكان بهذه الوجوه النيرة. صراحة أنا ما راح أمشي فيما مشوا فيه الشباب إني أشرح وأنتم تسمعون. أنا بسألكم عشان أبغى كل واحد يسأل نفسه، إذا سألت السؤال يسأل نفسه ويجاوب نفسه، لأن ما بنقدر نسمع منكم كل الإجابات. بأطرح السؤال اللي طرحوه الأخوان قبل شوية: من منا ما قد جاه صداع؟ من منا ما قد جاه اضطراب في النوم؟ كلنا عندنا هذا الشيء، كلنا مر علينا، أطفال كبار صغار. بعض الأحيان الطفل إذا شفته يبكي وما يدري إيش عنده تعطيه أدول يسكت لأنه مصدع. فضغوطات الحياة، تغيرات الأمور، تغيرات الأجواء، نسق الحياة اللي نمشي فيه يفرض علينا هذا الشيء. طبيعة الإنسان أنه يمر عليه تغيرات تسبب له الصداع وتسبب له اضطراب النوم. صداع الشباب الله يعطيهم العافية، الدكتور عبد الله والدكتور سعيد يعني غطوا الموضوع بامتياز، فلا أستطيع أني أضيف على ما قالوا أي شيء. ولكن كلنا نعرف أن الإنسان إذا جاه صداع ما ينام، وإذا ما نام كويس يجي صداع. إذن هي حلقة تلف، كل الاثنين تسبب بعضها. طيب ليش نحتاج النوم؟ وش النوم هذا؟ هل النوم مجرد أن الإنسان ينام يعبي بطارية جسمه يعني ويرجع ينشط اليوم الثاني، أو فيه شيء ثاني الله سبحانه وتعالى سخر لنا النوم هذا لأسباب أخرى إحنا سواء ما نعرفها لأن ما قريناها أو ما نعرفها لأن ما درينا عنها؟ نعم، النوم هذا عملية معقدة جدا جدا جدا، ما هو مجرد خمول أن الواحد يجي ويغمض عينه ويوقف التفكير والأشياء هذه. إيش هي الأحلام هذه اللي تجينا؟ ليش تجينا الأحلام؟ يعني هل منها فائدة؟ هل منها فائدة شرعية؟ هل منها فائدة طبية؟ نعم، كل شيء الله سبحانه وتعالى لم يخلقه عبث. في آية في القرآن الكريم في سورة الأنفال في الآية 11: يغشيكم النعاس أمانة منه. النعاس هذا اللي يجينا لما الإنسان ينعس، قبل شوية في مجموعة من الموجودين محاسن الصدف نعسوا شوي، أخذوا لهم 3 دقائق 4 دقائق وبعدين صحوا، يصحى نشيط. كلنا نصحى بعد النعسة الخفيفة ذي. بعض الأحيان يقول الواحد والله أنا نمت 10 دقائق كأني نمت يوم كامل. إذن هذه في ال10 دقائق هذه أي مرحلة من مراحل النوم أنا دخلت فيها. إذن هل النوم مراحل؟ النوم مراحل، نعم. النوم فيه نوم عميق وفيه نوم خفيف. فالنوم 4 مراحل. طيب والجائزة بعد شوي بقول لكم كم مراحل النوم. إذن النوم 4 مراحل. 3 مراحل اللي هي النوم الخفيف، وفيه مرحلة الأحلام. مرحلة الأحلام ليش أحتاجها؟ ليش الله سبحانه وتعالى خلق لنا هذه المراحل من النوم؟ خلق مراحل النوم فيها 1 و2 و3، وخلق مرحلة الأحلام اللي 1 و2 و3 اللي النعاس الخفيف. هذه أحبتي هذه يستفيد منها الجسم، ترتاح فيها الأعضاء، يرتاح فيها البدن. مرحلة الأحلام هذه المرحلة اللي يستفيد فيها العقل، تستفيد فيها الذاكرة. بعض الأحيان تلقى بعض المشاكل عندك ترقد وتقوم قد لقيت حلها. ليش؟ الدماغ شغل نفسه وانت نايم، لأن كل الطاقة الموجودة في الجسم راحت للدماغ. طبعا كلنا نعرف أن النوم هي الموتة الصغرى. العلماء للأسف أن أغلب الأبحاث أنهم الكفار اللي يسوونها، ولكن استفدنا منهم يعني. ففي مرحلة الأحلام هذه لما جو يعملون أشعة رنين زي اللي في المستشفى للدماغ، في مرحلة الأحلام عملوها للمريض الذي يحتضر. وجدوا أن الصورة اللي تمر على الشخص في أثناء الاحتضار هي نفسها اللي تمر على الشخص في أثناء مرحلة الأحلام. فالإنسان وهو يحتضر يمر عليه شريط حياته، يتبرى من بعض الأشياء ويعترف ببعض الأشياء وكذا. نفس الفكرة اللي تصير. فالله سبحانه وتعالى والعلم اللي جانا من الأولين أنهم سموها الموتة الصغرى، فيه أشياء أثبتتها العلوم وفيه أشياء ما زالت في علم الغيب. سبحان العليم، مهما أتينا من العلم فنظل قاصرين في هذا المجال. اضطرابات النوم يعني في 2005 و2009 يعني قسموها إلى 87 قسم. حنا نعرف أن الواحد ينام زيادة ولا يسهر زيادة، نعم. فقلة النوم أو كثرة النوم.
إذا قلة النوم مرض وزيادة النوم مرض، زي ما قال الدكتور سعيد قبل شوية، قال إذا زودت عن الحد اللي تحتاجه يجيك صداع. فالفكرة أن قلة النوم اللي هو الأرق اللي نعرفه، كثرة النوم بعض الأحيان يكون لها أسباب عضوية. فالنوم نقدر نقسمها إن فيه أشياء عضوية تسبب اضطرابات النوم، عضوية بمعنى أنها ناتجة عن مشكلة في أعضاء الجسم، أو نفسية أو بيئية. كيف نقدر نقسمها بالأشياء هذه؟ خلونا نبدأ بالبيئية بحكم أنها سهلة ومشهورة وكلنا نعرفها. الصيفية، من اللي منا يرقد بدري؟ ما في أحد. إذا من اللي فرض علي الشيء هذا؟ ليش خلاني يجيني اضطراب النوم هذا؟ تأخير النوم اللي هو البيئة. فأنا الناس اللي حواليا ما ينامون بدري. بعض الناس يقول والله أنا ما أنام، لما تجي تجلس معه وتتأكد منه وإيش السبب اللي ما يخليه ينام؟ قال لك والله عندي ضغوطات في العمل، عندي مدري إيش، عندنا جارنا يعمر، طاقة الغرفة عندي على الشارع العام. فأسباب بيئية، يعني فرضت البيئة هي اللي فرضت عليه اضطراب النوم هذا. ناس ثانيين عندهم أسباب نفسية. كلنا نعرف أن الإنسان اللي عنده اكتئاب أو قلق أو فصام عقلي أنها يضطرب عنده النوم. فالإنسان منا يمر عليه بعض الأحيان ليلة ما نام. ليش؟ ولدي تعبان، والدي تعبان، واحد سمعت بمشكلة وحزت في نفسي، زميل صار له ظرف. إذن لسبب نفسي بسيط. بينما في ناس عندهم اضطرابات نفسية يعني يحتاجون معها للعلاج، مثل الناس اللي عندهم اكتئاب، الناس اللي عندهم قلق، اللي عندهم هذا. إذا عولج السبب الرئيسي بإذن الله سبحانه وتعالى أن النوم عندهم يتحسن. فهذول اللي عندهم جانب نفسي. فيه اللي عندهم جانب عضوي، وهذول عادة وللأسف أنهم يشخصون متأخرين جدا. فعندنا ناس مثلا يشتكون، يقول لك أنا عندي صداع في الصباح، كل صباح وأنا مصدع، أنام وأصحى ما كني نمت، أنا نفسي إني ألقى لذة النوم اللي يجدونها الآخرين. أنا على فكرة أنا تجردت من الطب، بنزل نبغى نعيش، كان إحنا نسولف في مجلس عشان نستوعب الفكرة. بيننا من هو صغير وبيننا من هو ما يحب المصطلحات العلمية، فبحاول إني أكون قريب منكم عشان تكونون قريبين مني. فالفكرة طبعا زي ما قلنا ناس نسمع الشكاوي هذه، بعضهم في بيتنا، أو بعضهم يقول والله أنا في أثناء النوم ينقطع علي النفس، في أثناء النوم يعني أقرأ القرآن وأقرأ الأذكار وأنا متوضي، وفوق كذا تجيني كوابيس، تجيني أحلام. في بعض الناس عندها أطفال يقول والله طفلي يقوم يفتح الباب ويطلع. فيه ناس يتكلم وهو نايم، أنا من الناس اللي يتكلم وأنا نايم، عشان كذا ما أقدر أسوي شيء في الصباح. إذا خربتها منه ولا منه أعترف على طول في الليل، وخاصة في موضوع الدراهم. إذا قلت ما نزل شيء ولا ما حد أعطاني شيء أصحيها وأوريها الرسالة. ففي ناس يتكلمون وهم نايمين، وفي ناس يمشون وهم نايمين، وفي ناس يتحركون وهم نايمين. فيه نكتة دارجة بين الناس وهي ممكن تكون حقيقية، أنا ما أعرف الشخص، ولكنها إذا كان إنها بالصورة اللي أنا أفسرها علميا، من رحمة الله سبحانه وتعالى بنا أن الإنسان يتحلم بأحلامه وما يتحرك. مرحلة الأحلام هذه لما يدخل الإنسان في مرحلة الأحلام، الله سبحانه وتعالى سخر جزء من الدماغ يثبط الحركة، عشان كذا تتحلم أنك تضارب وتتحلم أنك تركض وتتحلم أنك تعرس وتتحلم وما صار شيء. لكن في ناس عندهم اضطراب نوم بحيث أنه إيش يمثل أحلامه. فالنكتة اللي أقول لكم أنهم يقولون كان في شخص نايم، وطبعا هو في المستشفى، وكل ما جاء واحد يزوره يضحك، ما هم عارفين إيش السالفة. فسأله اللي جنبه المنوم معه في نفس الغرفة إيش القصة؟ فقال القصة وما فيها أني كنت نايم وتحلمت أنها قامت القيامة، وكأن فيه باصين، باص بيروح للجنة وباص بيروح للنار. فأنا رحت ركبت مع باص أهل الجنة، وإحنا ماشيين بالباص هذا إلا وفيه لوحات ولافتات جهنم جهنم جهنم. فراح يبغى يكلم السواق يشوف إيش السالفة، يقول وصلت عند السواق هذا ولا والسواق إبليس. فقال له وين مودينا؟ قال والله على جهنم، ودك تقعد معنا ولا انقز مع الدريشة؟ فلسوء حظه ان دريشة بيتهم ما فيها شبك، فتح الدريشة ونقز. فهذا مثل أحلامه،
تكسر ضعيف الله وودوه المستشفى. فإحنا بالنسبة لنا أن الإنسان ما يمثل أحلامه، هذه رحمة من الله سبحانه وتعالى. وإذا كان فيه طبعا هذه النوعية من المرض تجي عند ناس معينين. في المقابل الناس اللي يشتكون هذول اللي يقول أنا والله ما كني نمت، فيه مرض مشهور ومعروف اللي هو انقطاع النفس في أثناء النوم. فانقطاع النفس في أثناء النوم هذا كيف نشخصه؟ طبعا ما تشخصه بالعين مجردة في المراحل المبتدئة، بس الناس اللي وصلوا مرحلة متأخرة ممكن تشوفه. احنا لما نشوف خاصة في الناس اللي كبار في السن وعندهم سمنة زائدة، سمنة مفرطة، تشوفه وهو نايم ينام وبعدين يشخر وبعدين يستعيد نفسه بصعوبة، ينقطع نفسه، هذا عنده انقطاع نفس في أثناء النوم. الناس اللي عندهم انقطاع نفس في أثناء النوم في المراحل في أول الشيء ما نعرف. احنا شفنا ناس يشخرون، بوريكم طريقة الشخير وانتم بتتذكرون ناس شفتهم، سافرت معهم، جلست معهم، زميل في مكتب مر عليك بالصورة هذه، في الطيارة بعض الأحيان. أنا أقول الطيارة لأني شفت ناس فعلا في الطيارة بهذه الصورة، تلقاه يشخر بعدين فجأة تحس أنه يستعيد نفسه بصعوبة. في ناس عندنا في البيت تصحيه عشان يستعيد نفسه. إذن هذا انقطاع النفس في أثناء النوم. طبعا كيف نشخص الشيء هذا؟ فيه مختبرات متخصصة للشيء هذا، تجيب الواحد وتنومه عندك في البيت، معلش في المستشفى، وفي أجهزة تقدر تعطيها المريض يروح ينام بها في البيت. طبعا ايش الميزة في الشيء هذا؟ انك تصورها طول الليل زي ما انتم شايفين في الصورة. انا ما ادري الصورة تطلع عندكم؟ اي نعم. طبعا اغلب الصور كرتونية، والحفظا لحقوق المركز هذه ماخذينها من موسوعة النوم اللي تابعة المركز جامعة الملك سعود. ما تطلع؟ هنا تطلع؟ طيب ابدا افا. شوف الاخوان. طيب على كل ان احنا بنكمل لين يشوفون الاخوان الفكره. فمركز متخصص يسمونه مركز النوم، اللي راح مراكز متخصصه للاسف في الجنوب عندنا هنا ما فيه اي مركز نوم، لا خاص ولا حكومي. ففيه مراكز متخصصه زي مستشفى التخصصي، زي المستشفى المدينه الطبيه، الحرس العسكري في الرياض، كل المستشفيات هذه في جده وفي الدمام عندهم المراكز هذه. ايش ميزه المراكز هذه؟ انهم يجيبون المريض وينام عندهم، يصورونه طول الليل سواء بكاميرات او باجهزه تخطيط قلب، اجهزه تخطيط نفس. فالشخص اللي عنده اي مشكله في اثناء النوم تبين معانا. فنجد الشخص اللي عنده انقطاع نفس نشوف ان الرسم حق النفس واقف، اذا هذا الشخص عنده انقطاع نفس. الانسان اللي يصير عنده مثلا حركه في عضو من الاعضاء يصحيه. بعض الموجودين وانا متاكد من الشيء هذا سواء من الرجال او من النساء عنده حركه في رجله تصحيه من النوم، وقد راح لكذا دكتور وشكاها وما يدري ايش السالفه. ليش؟ لانه ما عندنا متخصصين في المجال هذا. المجال هذا مجال جديد على العالم كله، ما هو علينا بس، وفي نفس الوقت مهمل بقوه، بالرغم ان الانسان يمضي ثلث حياته نايم. احنا لو جينا متوسط النوم، متوسط ساعات النوم 8 ساعات، لكن في بعضهم ينام 4 ساعات ويقوم نشيط، وفي بعضهم يحتاج 12 ساعة. عندكم في البيت واحد كلكم تشتكون من النوم حقه، اللي هو من؟ اللي عمره من 12 سنة إلى 22 سنة. هذه المرحلة من العمر يا أحبابي يزيد فيها النوم بالفطرة. فإذا عندك ولد في سن المراهقة أو في الثانوية ونومه زايد، ترى هذا الشيء طبيعي. طبعا كثير من الآباء وخاصة الآباء اللي كبار في السن شوية، احنا مع تقدم العمر الله سبحانه وتعالى جعل النوم يقل. فتلقى مثلا الإنسان يقول والله ما قل نومي إلا بعد ما تقعدت. صح ولا لا؟ ليش؟ لأن الله سبحانه وتعالى جعل هذه الفطرة. ما هو يعني إنها بعد ما تقعد إنه زادت أشغاله ولا زادت همومه، لا، بس هذه الفطرة. الإنسان يتقعد من سن العسكر تقريبا من سن 54 إلى 60 سنة، وبعد 60 الإنسان يبدأ يقل نومه فعلا، فيبدأ يحتاج فترة وجيزة. أضرب لكم مثال ثاني اللي يدل على أن كبار السن يحتاجون ساعات نوم أقل من الصغار. إذا سافرنا الحين في سفر، رحت بالسيارة نسافر ونوصل ومرهقين كلنا وننام، والساعة 7 قد أكبر واحد في البيت راح يجيب فطور.
ليش؟ لأن الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان في الفطرة هذه، إنه كبر مع تقدمه في السن تقل حاجته للنوم. إذا كان عندي في البيت مراهق نومه كثير فهذا ما هو مرض. إذا عندي إنسان في البيت ينام 12 ساعة فأقل هذا ما هو مرض. إذا عندي إنسان ينام في البيت 4 ساعات ويقوم وهو نشيط وأموره زينة، يذاكر دروسه إذا كان صغير، يقوم بعمله إذا كان كبير، ويقول والله أنا حتى في النهار ما أخذ قيلولة، هذا الإنسان نومه نوم طبيعي، نومه نوم طبيعي. المشكلة اللي نواجهها كلنا تقريبا تمر علينا، ما أتوقع في أحد ما مرت عليه، اللي هي الأرق. الأرق متى يحتاج علاج؟ إذا كان الأرق 3 أسابيع فأقل هذا ما فيه مشكلة، كلنا يمر علينا، أما لأي سبب، بعض الأحيان بدون سبب. يعني أنا بعض الأحيان إذا شربت شاي بعد المغرب ولا قهوة ما عاد أنام. ليش؟ أنا عرفت السبب، لكن يمكن في ناس ثانيين ما يدري ايش اللي صار. والله الليلة ما جاني نوم، وش فيك؟ والله ما أدري. طبعا إذا كان الأرق أقل من 3 أسابيع ما يحتاج علاج ولا يحتاج تدخل علاجي، ونادرا أنه أساسا يستمر مع الإنسان أكثر من 3 أسابيع إلا إذا فيه سبب خفي. أغلب أسباب الأرق يا أسباب نفسية يا أسباب بيئية، نادرا اللي يكون عندهم أسباب عضوية. طبعا عندنا كبار السن الله يعطيهم العافية، إذا جيت يشتكي من، طبعا ينام بدري ويصحى بدري، ما يجي الساعة 3 إلا هو صاحي، فهذه المشكلة، إنه نام 6 ساعات اللي هو يحتاجها في اليوم أو 5 ساعات نامها كلها أول الليل. فهذا مثلا نوع من أنواع الأرق، يقول والله أنا ما عاد أنام وأجي أقوم إلا هم كلهم نايمين، ولا في شغلة ولا مشغلة ولا في كذا. إذن كيف نتصرف مع مثل هذا الشخص مثلا؟ أو كيف يتصرف هو مع نفسه عشان يقدر يحل المشكلة؟ طبعا عندنا ممارسات خاطئة موجودة وللأسف أنها دارجة. فأتوقع أن 90% من الموجودين مضللين سياراتهم، و90% من الموجودين معهم نظارات شمسية. فعدم التعرض لضوء الشمس هذا في حد ذاته يلخبط الساعة البيولوجية. فالرجل اللي يشتكي انه ينام بدري ويصحى بدري، نصيحتي له انه من العصر الى المغرب لازم يطلع له مشوار ويفتح الشبابيك يخلي الشمس تصله، لانها تضبط له الساعة البيولوجية باذن الله. النوع الثاني من الارق واللي عند الشباب، اللي هو تلقاه ما ينام الا بعد الفجر، ولا ينام متاخر ايام الدراسة ويصحى متاخر. هذا إذا كان إنه يقدر يتغلب على المشكلة هذه، يعني لو قلت له صحيته بدري 2 3 ورا بعضها ورجع ينام في الوقت المناسب يصحى في الوقت المناسب، هذا ما عنده مشكلة. الساعة البيولوجية كانت مضروبة وتعدلت. الساعة البيولوجية هذه سبحان الله لما تجي تقيس الهرمونات زي ما قال الدكتور سعيد، فيها هرمونات تفرز في وقت معين وتروح في وقت معين. إذا يعني نسمع كثير ناس يقول والله أنا إذا عدى وقت نومي ما عاد أنام، صادق، لأن الهرمونات المسؤولة عن النوم في الجسم أفرزت وراحت، خلاص ما عاد بتفرز إلا في وقتها المناسب. فما معناته إنه ما عاد قدر ينام إن عنده مشكلة، لا، معناته إنها عدى وقت النوم المناسب له فالهرمونات ما أفرزت في وقتها. نبهوني إذا الوقت أنا ما أدري كيف. طيب دقيقتين. طيب والله دقيقتين ما تكفي، لكن يلا. أما إذا كان الشخص هذا ما يقدر يرجع نومه، الشاب هذا غالبا، ليش أقول الشاب؟ لأنها مش كثيرة في مشكلة في الشباب. إذا ما يقدر يرجع نومه، هذا لازم يعرض على طبيب مختص، نعطيه بعض الأدوية، نعطيه بعض التعليمات. أنا صراحة باقي في بالي كثير من الأشياء أني أطرحها، لكن خلونا نركز على الأشياء الدارجة. طبعا أغلب الناس إذا ما جاه نوم 5 دقائق الله يبيض وجهك، الرجال قال دقيقتين. طيب إذا جاه مشكلة في النوم إيش يسوي؟ يروح على طول الصيدلية بنادول نايت ولا هستوب. البنادول نايت والهستوب إذا أخذتها الليلة، واللي ما يصدقني يجرب يأخذها الليلة ويجي بكرة يحاول ينام بدونها ما يقدر. طيب السؤال اللي يطرح نفسه، هل البنادول نايت هذه تدخلني في النوم اللي أنا أحتاجه؟ لا، للأسف لا. هي تقصر الفترة اللي تحتاجها من وقت دخولك للسرير إلى وقت نومك، تقصرها. ولكن عندي أنا أقول زي ما قلنا في بداية الكلام أن عندنا 4 مراحل للنوم. مراحل النوم العميق اللي أنت تحتاجها فعلا ما تدخلها إذا أخذت بنادول نايت. تجي أوريك دراستك طول الليل تلقاك نايم نوم خفيف
واليوم الثاني تلقاك مكسر. ليش؟ ما نمت، ما اخذت كفايتك من النوم الحقيقي. انت نمت ساعات اكثر ولكن ما هو من كفايتك من النوم الحقيقي، فلا تلجأ للأدوية الا في المراحل الأخيرة. طيب هذا الرجال المخمخ عارف كيف ينام. ايش النصائح اللي انا بنصحكم بها واللي ممكن تساعد في النوم؟ طيب ان نصايحي بتزعل الشباب اكيد، ما فيها كلام، ولكن هذا الواقع. اول نصيحة يا احبابي، اللهم صل وسلم على رسول الله، لازم ان نحن نبدا باذكار النوم. اذكار النوم تريح النفس، هذا اول شيء، تحس الانسان بالطمانينه. الا بذكر الله تطمئن القلوب، هذا واحد. الشيء الثاني النوم على الشق الايمن في بدايه النوم. كلنا نتقلب، الانسان اللي ما يتقلب مشكله، كلنا نتقلب، ولكن في بدايه النوم نام على الشق الايمن. وكل الدراسات اثبتت ان النوم على الشق الايمن انه فيه فوائد للرئتين وفيه فوائد للقلب. الحاجة الثالثة الله يحفظكم، الجوال قبل النوم بساعتين لازم يكون طافي. عندنا الجوال والكمبيوتر والتلفزيون فيها أضواء. الضوء عندنا كلنا نعرف، لما يجي مطر نشوف قوس المطر اللي يسمونه قوس المطر اللي ألوان، هذا كل الأضواء بنفس الفكرة هذه. الجوالات والكمبيوتر والتلفزيون فيها أقصر أطياف الضوء اللي هو الضوء الأزرق، هذا أقوى ضوء له تأثير على النوم. وبعد عشان نطمعهم أكثر أن الضوء هذا له تأثير على السمنة. اللي يأخذ الجوال اللي يرسل الإشارات ضوء زرقاء ما نشوفها حنا، تأثر على الخلية المسؤولة عن النوم في الدماغ، فهذه نتجنبها. إذا قفلنا الجوال قبلها بساعتين وقفلنا التلفزيون قبل النوم بساعتين على طول راح تجد نفسك تنام في الوقت المناسب. الحاجة الثالثة ما يكون عندي ساعة في الغرفة. إذا كنت أعاني من الأرق لا يكون عندك ساعة في الغرفة، وإذا عندك منبه خله مقلوب. ليش؟ لأن كل شوية تشوف كم الساعة وترجع، تشوف كم الساعة وترجع، هذه مشكلة. فأنت بالنسبة لك خله مقلوب. إذا كان عندك ضوضاء حول البيت أو حول الغرفة أو كذا لازم يكون عندك صوت ثابت. يعني مثلا أهل المناطق الحارة تلقى يقول ما عاد أقدر أنام إلا بالمكيف، وهو صادق، لأنه يسمونه الصوت الوردي. ليش؟ لأنه يلغي الضوضاء، الأشياء الثانية خلاص ما أسمعها. غرفة النوم خاصة النصيحة هذه للحريم أكثر، ما تكون إلا للنوم. اللي عنده مشكلة مع النوم ما يجيه النوم بسهولة لا تكون إلا للنوم. إيش المقصود؟ لا تحط فيها تلفزيون، ولا إذا زعلت تروح تقفل على نفسها في الغرفة، ولا إذا قد تبغى تلبس تروح الغرفة، لا، تخلي تفهم العقل الباطن بأني أنا إذا رحت هذه الغرفة أن عشان أنام وبس، هذه الغرفة تستخدم للنوم ولا لشيء آخر، تمام؟ فتكون للنوم وعلاقتها مع زوجها، غير كذا ما يكون فيه أي شيء ثاني يعمل في هذه الغرفة، لا ترتيب ولا تلفزيون ولا قراءة ولا يعني أي حاجة ثانية. الحاجة المهمة برضه درجة حرارة الغرفة تكون مناسبة، ما يكون في لمبة سهرية. ترى اللمبات السهرية هذه بتطلق أضواء نفس الكلام تستثير الشخص، في الحمراء والزرقاء والخضراء مهما كان لونها في الأخير هي مؤذية. لازم تكون هادية، يعني تكون غرفة مظلمة. طبعا هذه أغلب النصائح. الشيء الأخير اللي هو الأكل، أنا أعرف أني الظاهر أني وصلت الحد، لكن الأكل العشاء لازم يكون بدري. وزي ما قالوا الأولين ما هم يقولون عشاك خل عشاك عشاء فقراء، هم صادقين في الشيء هذا. اللحم والرز يأخر النوم، الكبسات تأخر النوم، أي وجبة دسمة تأخر النوم. اللي يتعشى ويتمشى لازم يكون قبل النوم ب3 ساعات أقل شيء. ليش؟ لأن الجسم كلنا إذا صحيت في وسط فترة من النوم تلقى نفسك بردان. ليش؟ لأن الجسم يحتاج يكون بارد في أثناء النوم. فأنت إذا مشيت ولا تمرنت ولا رحت النادي قبل النوم بساعة أو ساعتين تيجي وجسمك حار، ما يجيك نوم بسهولة. بينما تذكرون كلنا حتى خاصة الأطفال تبين فيهم تروشه يرقد. ليش؟ لأن هذه درجة الحرارة المناسبة للنوم. أنا أظني أخذت وقتي وزيادة، بحاول بس أني بسأل أسئلة، لكن نبغى واحد من الأسئلة لكبار السن وواحد من الأسئلة لصغار السن، يعني عشان فخلونا نسأل الشايب هذا ما دام رفع يده. قلنا مراحل النوم كم يا عم؟ 4. تستاهل، ارتاح أنا بجيك بالجائزة.
كيف حالك؟ طيب ان شاء الله. كيف حالك يا عم؟ اسمك؟ عبد الله القرني. ونعم يا عم عبد الله. تستاهل. دكتور إذا سمحت. ابشر بجاوبكم، لكن خلونا اعطونا فرصه بس، نبغى واحد. شوف الاطفال. طيب اعطني هذاك الصغير ابو فانيله صفراء. اي تعال يلا تعال. ودنا والله ان الكل لهم جوائز، لكن عاد تعذرونا. خذ الميكروفون وتعال. خليه يطلع. ايوه خذ الميكروفون وتعال. يلا بسألك سؤال ما هو في المحاضرة. الحين إذا صحيت من النوم ايش تقول؟ الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الله يوفقك. يلا تستاهل. شاكر لكم وإحنا مستعدين لسماع أسئلتكم. في أسئلة سريعة. تفضل يا ولد. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. دكتور أشكرك على هذه المحاضرة، الصراحة أنها قيمة وطيبة واستفدنا منها الكثير، وأسأل الله الذي لا إله إلا هو يوفقنا وياكم طاعته ورضاه. آمين. أنا رجل في رمضان بعد العيد ما يجيني نوم، واقعد احاول اغمض اسوي ما يجي نوم الى الصباح. بعد ما اصلي الصبح انام الى الظهر. على كل أنا كنت امر على دكاتره هنا ويعطوني حبوب يقول هذه للنوم، قلنا كويس ناخذها تمشي الحال. السنه هذه جاء دكتور سعودي الله يوفقه ومن يسمع، وقلت له يا دكتور انا كذا كذا ما يجيني النوم وتعبت وطول الليل اتلوى واتقلب. قلت ابغى تعطيني حبوب وذا. قال لا من قال لك الحبوب؟ قلت والله الدكاتره الاولين. قال لا تاخذ حبوب. قلت طيب ايش اسوي؟ انا ابغى انام يا رجل. قال انت تقوم بدري الساعه 6 الساعه 7 وتمشي وتروح وتجي ما تنام ابدا الى بعد الظهر، وتحاول يومين ثلاثه وبامر الله تعالى تسلك معك الامور. على كل نتائج كلامك الليله انطبقت مع الدكتور هذا اللي قلت، فحبيت انه يعم هذا على الاخوان وعلى الناس اللي يبغوا يستفيدوا منه. شكرا لك يا دكتور. السلام عليكم. عفو. كلام الدكتور زي ما قال لك صحيح 100%، وهذا اللي انا قلته ان ما نتعرض للشمس، ما نطلع في الوقت المناسب. هذا يا ابويا نفس الكلام. فايش الفكره؟ احنا نتعرض اكبر وقت. طبعا هم في الغرب عندهم هناك الشمس يعتبرونها ما يشوفونها كثير، فايش يسوون؟ يصنعون اللمبات الكبيره يسموها 10000 واط. 10000 واط هذه اللي يحطونها عند المجمعات التجاريه اللي تطلع في السماء، هذه تلوح ما حد بيقدر يحط عيونه فيها. فهم عندهم اجهزه خاصه. عندنا هنا الشمس الله عوضنا بها. ففعلا كلامك واقعي 100%. وهذا الشيء انت الحين يا ابويا لما انت تعرضت للشمس انضبطت الساعه البيولوجيه معك. في الوقت اللي كنت تنامه في النهار صرت تنامه في الليل. وانا اشكر الدكتور هذا من كل قلبي. يعني الانسان فكر شغل مخه. والبقيه الناس اللي يعطيك علاج مؤقت ما هو الحل، ما هو الحل ابدا، لانها اول شيء الدواء سموم ما فيها كلام. كلنا مؤمنين من الدواء سموم. في اشياء بسيطه ناخذها كلنا. اذا جاء الواحد ما لام ولده قال خذ لبن ونام، صح؟ حليب واللبن والاشياء هذه اللي تنوم. الكرويه اللي يسمونها الكرويه، يعني اشياء. في المقابل ان الانسان يتجنب، يعني مثلا اللي ما يجيه نوم في الليل يتجنب المنبهات. احنا سبب اضطرابات النوم اللي عندنا اغلب الناس الان سببها منا فينا، المنبهات والعشاء المتاخر والتلفزيون والجوال. اذا تركنا الثلاث الاشياء هذه والله ان الواحد بينام ان شاء الله نوم يريحه. طيب اذا في سؤال جماعه كمان زايد، اخر سؤال. مساكم الله بالخير يا اخوان. طيب بعد معذرة يا اخي معذرة. جزاكم الله خير يا ابناء الدكاتره الله يوفقكم جميعا. وسؤالي عند الدكتور الاسمري. عندي ابن في الثانويه العامه ينام مبكر، وفي المدرسه يشتكي منه المعلم والمرشد والمدير برضه ينام في الفصل داخل، يعني بشكل مستمر. فما ادري دكتور يعني هل هذا مرض او ما العلاج له؟ يعني انا مبكر وبعد ينام في الفصل عده مرات يعني. طيب يا ابويا عشان نختصر الوقت ابغى يجيني. جزاك الله خير. بمر عليك بعد شويه بكلمك، ابغى يجيني الولد. خير جزاك الله خير. طيب تفضل.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله. السؤال الأول يا الدكتور الأسبري، عندي ابن من أسبوع أو أسبوع من شهر ويعاني من كحة إذا تعب أو عند النوم، صحيه من النوم ما يخليه ينام. طبعا وديته للمركز الصحي، قالوا هذه حساسية صدر، أعطوني بخاخات وحبوب، لكن إلى الآن يمكن الأسبوع ما في فائدة يعني. طيب أنا عشان السؤال ما له علاقة بالمحاضرة، أنا بجيكم أنتم الاثنين بعد ذا وأجلس معكم. طيب السؤال الثاني صداع، عندي زوجتي تعاني من صداع وله مقدمات، يجيها زي الزغللة، يعني تشوف الواحد اثنين زغللة كذا، بعدها ب10 دقائق أو 5 دقائق يجيها صداع، يعني سيفير هيدك، يعني ما يروح إلا بالبنادول وهكذا يعني. الدكتور سعيد يجاوب عليك يعني فترات متفاوتة، يعني ما هو دائما يعني. واضح السؤال. واضح السؤال يا أخوي. هذا غالبا الصداع اللي ربطناه بالهالات. غالبا الصداع يجي له مقدمات، سبحان الله، يعرف مريض الصداع يعرف انه بيجي صداع بعد نص ساعة، بعد ساعة من مقدماته. العلاج اللي ذكرته المسكن قد ينفع في بعض الحالات، لكن زي ما اتفقنا انه حسب شدة الصداع. اللي يهمنا في الحالة هذه إذا كانت من حالات اللي تحتاج العلاج الوقائي، مهم جدا انها تروح لطبيب أسرة في المركز اللي جنبك، تسأل اقول انا احتاج التخصص هذا، طبيب أسرة يفصل الحالة، يختار النوع. غالبا يمشي الهالات تمشي لنا أكثر مع الشقيقة أكثر، ونبداها على العلاج اللي يخفف عليها الأزمات اللي تجيها، بحيث نعطيها علاج وقائي تستمر فيه، يخفف عليها النوبات، يخفف عليها حتى الهالات. أخوي بالنسبة يا جماعة لاضطراب النوم، ولا أزيد على الدكتور محمد، يجب شرح المشكلة في النوم بالضبط. هل المشكلة في بداية النوم؟ هل المشكلة إنه ينام بس إنه يقوم بدري مثلا؟ يجب انك شرح المريض مهم للطبيب، لانه احيانا في امراض نفسيه تكون هي سبب اضطراب النوم. يعني مثلا عندك الاكتئاب، ينام بس انه يقوم بدري. القلق عكس، في البدايه ما ينام لكنه اذا نام. فيجب شرح النوم، اضطراب النوم بشكل واضح، لاني الاحظ اغلب المرضى ما يشرح شرح واضح للنوم، بس يقول انا ما انام فقط. طيب أنا عندي الأخ سؤال، وأعتذر من الجميع، سيكون آخر سؤال لأنه الوقت حقيقة الأخوان يقول تأخرنا، لأن في برنامج أعتقد بعدنا. دكتور الحقيقة أنا أعاني من مشكلتين في النوم. إذا كان عندي مثلا مشوار بطلع له أو سفرة أو هذا، قبلها بساعتين 3 أو 4 من الصعوبة أني أنام. المشكلة الثانية لما أنا أنام متأخر في الليل، مثلا الساعة 2، أنام قبل صلاة الفجر مثلا 3 ساعات ولا ساعتين، أقوم أصلي الفجر وأرجع، يعني أقضي وقت كبير جدا في السرير بعد صلاة الفجر إلى أن يجيني نوم. فما أدري هل في شيء للموضوع ذا؟ وشكرا. بالنسبة للمشكلة الأولى احنا تطرقنا لها في أثناء المحاضرة، اللي هي ليش؟ لأن الإنسان إذا صار وراه مشوار أو صار وراه هم أو صار وراه كذا ما ينام. هذا شيء طبيعي، لأن الإنسان بطبيعته فيه مركبات هرمونات تفرز في الجسم، إذا صار الإنسان قلق أو شايل هم حاجة ما تخليه ينام، فتغير يعني نسق النوم. المشكلة الثانية عند كثير من الناس اللي يقول لك أنا آخذ فترة طويلة من يوم أرجع إلين أدخل في النوم. فإذا كان هذا الشيء ما يخليك تنام عن الأمور المهمة، يعني تأخير النوم هذا ما يخليك مثلا تنام عند الإشارات، تنام وأنت تسوق السيارة، قلة النوم هذه مثلا تفقدك أمور مهمة في حياتك، فهذا شيء طبيعي. هذا شيء طبيعي، وعند ناس كثير طبعا يدخل فيها تركيبة الجسم ونوع الأكل والوراثة. أنت لو تجي تلقى ناس من أقاربك وكذا عندهم نفس المشكلة هذه، فهذه طبيعة الإنسان. أما إذا صار الإنسان أنه والله ما ينام ثم يجي مثلا يطلع 7 8 يرقد في السيارة، هنا مشكلة، هنا نبدأ نبحث عن الحلول. أما إذا كان بالصورة اللي تقول عليها واللي فهمته أن ما فيه مشاكل تترتب على الشيء هذا إلا أني أنا ودي أني أنام وما يجيني النوم، فهذه ما تحتاج العلاج بالعادة، لأن مضار العلاج أكثر من فوائده في مثل الحالة هذه.
بعض الناس يعني يحتاج مثلا الحين افتراضا كذا يعني مع اختلاف الاوقات، لو قلنا صلاه الفجر تنتهي 5، في ناس مثلا يقول لك انا احتاج نص ساعه ساعه، وفي ناس يحتاج ساعتين. فالطبيعي الرينج الطبيعي او الفتره الطبيعيه من ربع ساعه الى ساعتين. في ناس يجلس ساعتين، وفي ناس يجلس ربع ساعه، وفي ناس ما شاء الله يحط راسه ويشخر على طول. هذا عجز العلم حتى كيف يفسرها، تمام. الا في بعض الحالات النادره اللي ممكن ولد العم هذا الله يعافينا تكون انها عنده اللي هو النوم القهري، العلم عند الله، لكن نشوف. اذا ساعتين يا ابويا طبيعي، وانا اقول لك، انا لما اقول لك طبيعي فانا اتكلم عن نفسي. انا اذا رجعت من صلاه الفجر والله ما انام. ليش؟ ما هو انه ما في وقت، في وقت خاصه الايام هذه، لكن ما فيه ما يجيني نوم بالطريقه هذه. فهي الى حدود ساعتين، من ربع ساعه الى ساعتين، يعني شيء طبيعي. نعتذر الظاهر ان احنا اخذنا فوق وقتنا كثير. في الختام نشكركم جميعا ايها الاخوه على اتاحه الفرصه، ونشكر المخيم، ونشكر الدكتور سعيد والدكتور محمد، ونراكم ان شاء الله في السنوات القادمه باذن الله. في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية.